طريحه ولا كنرجعها à gauche ولا à droite. هنا بالنسبة لهادو اللي الفوق، هنا يا كنديرها لتحت ديال ال cellule ولا في الوسط ديال ال cellule ولا في الفوق ديال ال cellule. هادو وقتاش كنحتاجوهم؟ نعطيكم واحد l'exemple. مثلا هادي عندي هاد ال cellule كما شفتو دابا، le nom حميد كاين في اليمين الفوق، نرجعو centré centré. شفتو الفرق كيفاش؟ نشوف مثلا هاد ايمن، ايمن هنا، ايمن غادي نديرو في la gauche وغادي نسونطريه gauche centré، نديرو في لا سونطريه سونطريه في الوسط، وغنديرو في الوسط، غنديرو في الفوق. عاوتاني كريم، بالنسبة لكريم غادي نديرو لتحت وغادي نسونطريه. شفتو الفرق؟ هادي الوسط centré centré، هادي الفوق centré، وهادي centré لتحت. هذه هي l'alignement. ونقدر نتحكم مثلا في الطابلو كامل ديالي، في ديك ال texte اللي سيزيت كامل في l'Excel، نقدر نالينيها مرة واحدة بلا ما نبقى نسيليكسيوني كل cellule بوحدها. مثلا هناليني هذا كامل، نرجعه وسط centré، وناخذ la mise en forme، نرجع هاد سميتو ديالي كما كان. ها هي ال texte كاملة centré centré centré. Après غنشوفو ال fusionnement ديال ال texte. مثلا كما قلت في العنوان ديال الدرس، هو ال fusionnement ديال ال texte ديال ال cellules. كيكونوا عندي مثلا جوج ديال les cellules وكنبغي نفيزيونيهم. مثلا هنا قالوا لي nom prénom، خصك تفيزيوني هاد nom prénom، ما تبقاش غير nom بوحدها و prénom بوحدها. كنجي كنسيليكسيوني هادوك جوج ديال les cellules ديالي، كنكليكي هنا fusionner et centrer. هنا كيعطيني واحد ال message غيقول لك déjà ال texte، déjà ال cellule عامره، واش.